عارف كيفاش هذا ال concept صراحة. كنا حابين نديرو حاجة لا لا، je قلت لك j'insiste sur ça. واحد احنا نعتبروها كواجب، يعني مش احنا داخله في الخدمة تاعنا كواجب تجاه الوطن، يعني لازم نقوموا بهذا الواجب. يعني نعرفوا عندنا تجربه باش نعرفوا كيفاش نجنبوا كل ما هو غير امني، يعني نتجنبوه. يعني عندنا كل الوسائل تاع الباخرة، باخره جديدة، والوسائل كلها في حاله جديدة. رانا واجدين يعني باش ناخذ ال expédition هذه في احسن ما يمكن. نعم، الباخرة اكد عليها ونعاود، الباخرة الجزائرية راكم شفتوا ال flag، شفتوا العلم جزائري، والشركات يعني الشركة الام والشركة ال filiale يعني ايبروك كلها جزائري، والطاقم جزائري، وقائد السفينة جزائري، وقائد المكانة جزائري، كلهم جزائريين. ال crew list راه هنا peut واش راني نهضر comme propos. هذه هي، كاين اسئلة انا نجاوبها. On passe en langue française maintenant, si vous nous permettez.